بون صباح النور، بسم الله الرحمن الرحيم. وانا معكم يوسف اي بي برو. حبيت نعمل لايف مباشر من مطار بوخارست، ورانا مروحين للدار باذن الله. حبيت نعمل اللايف هذا باش نشكركم كاملين. سي pour vous remercier tous pour le soutien moral, le soutien physique. والحمد لله، الله يكثر خيركم والله يكثر من امثالكم. بارك الله فيكم على رسالات التشجيع. والحمد لله اي بلاصه وين نمشيو نلقاو رجال، لقينا رجاله منهم لطفي، انزو، حبيبي، ابو بكر، امين، وصاحبي ميكا احمد. دونك فوالا، راهو هنايا راهو ياكل، il est en train de manger. Donc voilà, on s'est battu. Alhamdoulilah, la team Nutritech a encore frappé fort. Alhamdoulilah, la team Nutritech a frappé fort. Et tout d'abord le remerciement. نشكر بزاف الكوش نتاعي بكل صراحة فيردي روبنز، لأن sans lui, il faut dire une chose, je serais jamais arrivé à ce niveau. sans oublier خونا شمسو، لأن لو كان جا شمسو ما نعرفش نوتريتك نهائيا. داكور، s'il y avait pas شمسو j'aurais jamais connu نوتريتك. والحمد لله هذوم رجاله ميم راهم بعاد عليا وكل شيء، وتفكرونا وشجعونا وفرحوا كي شافونا درنا النتيجه وفرحوا. سي كوم سي كو او ils avaient réussi. bref الحمد لله. على كل حال حبيت غير ندير لايف بزربه، مش حنطول عليكم، تعرفوا لي انا جبت روحي على اللايف وكل شيء. في اللايف راهم ليكم الجميع. الربح هذا مرتبه ثالثه، الحمد لله نحمده ونشكره. وقفنا مع من احسن في العالم، والحمد لله كما قلتها لكم ونعاودها، راه واحد ما يخلعني. الاخر مدرب وفلان ولا فلان، والله ما ينشعني. انا نقول لكم بلي انا مدرب نفسي ولا فولونتي نفسي وموتيفاسيون نفسي، واحد ما يخلعني. فهمت؟ لازم تعرفوا حاجه، كي تعود كاين ثقه بالنفس، داكور، تقدر تجيب واش حبيت، لو ميور او موند، المدرب الميور او موند، وانت وحدك تجبد وداير ثقه بنفسك، والله ما يخلعك واحد. وراك تعرفوني براني انا انسان صنديد، والحمد لله. اي حاجه في لا بروميير دي شوز، اول حاجه توكل على الله. جيت البطوله هذه وانا وشميتها والله العظيم اعوذ بالله من كلمه انا، كنت قادر نطرطق بالمرتبه الاولى بجان، فهمتوا؟ لكن لا غالب عادي نورمال. عبالكم بتوع المحترفين، vous savez pas ce que ça veut dire le mot professionnel, vous savez pas ce que c'est d'être jugé. Même les juges, tellement que les athlètes ils sont tous magnifiques, c'est très très difficile de juger. D'accord, déjà qu'on a 24 athlètes, ok, tous des pros. جماعة كانوا في الأولمبيا في التوب 10. vous avez bien compris ou pas؟ في التوب 10 وكليتهم باش تشوفوا هذه الدنيا الدوارة. جماعة في الكونتيست اللي فات طارد قب دوزيام بلاس كيما تشيكي، هذا دار دوزيام بلاس ودار توب 10 في مستر أولمبيا. هاني ربحت، d'accord, j'ai gagné. صحيح ولا لا؟ توب 3 c'est pas n'importe quoi, توب 3 فهمت en pro. Et en plus sur un plateau كيما نقولوا le meilleur en Europe et les meilleurs athlètes qu'il peut avoir. OK, donc voilà. Alhamdoulilah على كل حال. انا جبت 3e place، كنت نحوس على la première place pour باش نضمن la qualification pour l'Olympia، mais على الاقل ما كتبش مكتوب. c'est pas la fin du monde. صحيح ولا لا؟ نهاية العالم ماشي نهاية العالم، مازال خير قدام، مازال تحضيرات، مازال فولونتي هنا، والحمد لله مدام انسان بصحة جيدة، كما قلتها لكم مدي دعوة الخير. الحمد لله هز دمبرك، والله من غير انافا هذا صنديد، انافا ما يوخرش الله. وباذن الله تعالى قلت لكم راح نفرحكم باذن الله. je vais tous vous rendre fiers. juste ادعوا لي برك. je veux simplement la bénédiction. chaque prière que vous faites من عند والديكم، من عندكم انتم، ادعوا لي بالخير، وانا والباقي عليا. داكور، نحاسبكم انا
نحاسبكم باذن الله بالكواليفيكيشن تو اولمبيا. ذاتس ات. اوكي، واش راح نقول لكم دابا؟ دونك فوالا، حبيت نشكر اولا المدرب نتاعي لا مارك تاعي نوتريتيك. حبيت نشكر كذلك سوبر مارشي 2000 اللي انا تعرفوا اللحم غالي، مساكن واقفين معايا ثاني كي من نمشي عندهم نلقى سماه الكتله تاع اللحم واجده، والحمد لله. الله يكثر خيرهم. ميرسي بوكو يا سوبر مارشي 2000، فهمت؟ وهذه لا فيكتوار جو فو لوفر من قلبي. شكرا جزيلا، كثر خيركم. Je remercie énormément aussi Gorilla Wear qui est toujours avec moi chaque mois et tout. Magasin 2000 Nutritech en force. وكما قلت لكم وكاع الحباب اللي راهم يتبعوا فيا، هذه لا فيكتوار جو لوفر كاع الشعب الشمال افريقيا، مروك، الجزائر، ليبيا، تونس، مصر. المهم اي عربي ينجح راهي زايده فينا مهما يكن الدوله. داكور، هذه خاصه لكم كاع. سيت فيكتوار ميم كو جي با في بروميير بلاس، تروازيام بلاس، الحمد لله. جو فو لوفر، راهي ليكم. ادعونا بالخير برك وانا باقي عليا. داكور، فاهمين؟ وكما قلت لكم الحمد لله ديروا خير وما تنتظروش على حاجه باك، فهمت؟ معناتها كي ديروا الخير دير خير وانسان. والحمد لله هاني جينا بكرة كنا ما نعرف حتى واحد، تعرفنا على الرجاله وقفوا معنا وعيطوا معنا وشجعونا وعاونونا، وربي رحمته والحمد لله على كل حال. داكور، المهم نوصيكم ونعاود لكم، راه ما تخلعوش يا الشباب، راه واحد ما يخوفك كي تعود عندك الثقه بالنفس. لو كان يجيبوا لك حتى كما شفتوا رامبورد وجماعه وكل شيء، والله العظيم قسما عظما وربي شاد والله ما يخلعني واحد. واش راح نقول لكم بالبركه الجماعه تاع 212 سامي اللي دار مرتبه ثانيه، الكريمو تاعنا تاع المغرب اللي دار 3 بلاس في الكلاسيك فيزيك. داكور، والحمد لله مقتنعين وعلى بالنا برانا كنا نستاهلوا من احسن مما كان. معليش عادي، راه يجوا اخرين بطولات اخرين وين راح نطردوا فيها بريمير بلاس وربي رحمته. داكور، المهم خاوتي جو ميرسي بوكو بور فوتر سوتيان، ونشكركم بزاف كثرنا من الدعاء، وان شاء الله نتلاقاو ساعات خير. وبالنسبه للناس اللي على غلب عليهم نقول لهم ربي يهديهم ان شاء الله، ونتمنوا لهم التوفيق مهما يكن. راني بن معزتكم، راه مهما يكن شوفوا توعنا، راه يمثقك بصح ما يصرفكش. دونك يا جماعه كونوا جوست اونيت مع فو ميم. اوكي، سوي اونيت avec فو ميم. كن راجل برك، كونوا رجوليه برك، هذا ما كان. اوكي، المهم قلتها لكم 1000 مرة، راه الدنيا فانية والدجاج يموت، فهمتوا ولا لا؟ راه آخرتها موت. اوكي، دونك فوالا خوتي، بارك الله فيكم. جو ميرسي بوكو، ان شاء الله نتلاقاو ساعات خير. اي كوم جو زادي ما حبس لي لايف، واللايف هذا درتو غير باش نشكركم الكل pour vos soutiens, pour les messages, pour les appels, pour la motivation que vous me donnez, la force que vous m'aviez donnée, القوة اللي راكم تعطوا لي فيها عبر الانترنت عبر السوشيال ميديا. شكرا. داكور، المهم ربي معكم ان شاء الله بالتوفيق، وانا تعرفوا راني انسان نتمنى لكم الا الخير باذن الله. اوكي، ما تنساوش abonnez-vous sur mon Instagram. اوكي، لان شوفوا لي ستوري نحط كل شيء في لي ستوري تاع انستغرام. يوسف ديزاد انافا ايا بيبي برو. اوكي، لان كان بزاف الناس عم يديروا فوتواتي في لي بروفيل تاعهم. انا البروفيل تاعي راه فوتو نوار اي بلون، وين راني مبان خشين. داكور، هذا هو الرسمي. اوكي خوتي، المهم تحياتي لكاع شمال افريقيا، كاع افريقيا بصفه عامه، كاع توعنا راهم عايشين في اوروبا، في امريكا، في استراليا، في كل اماكن. كفى خيركم، وفيف لي زون، فيف الرجله، فهمتوا؟ حنا تعرفوا رانا شمسا، حنا نيفوا الخساره، صحيح ولا لا؟ لان يوسف هذا راهو نيفوا الخساره، والحمد لله. السلام عليكم.